عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة. نواصلوا في ال formation تاعنا ال Git. هذه l'épisode 3. نفكروا rapidement l'épisode الاولى directement ما فوكسناش على l'installation، انما كيما قلت لكم lien direct من ال Git، تك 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 تك، facile على الاخر، كل شيء par défaut. من بعدها ولينا استعملنا l'outil نتاع ال Git bash هيك و تابينا ال commande cmd، بدينا بال initialisation. بعد ما اللي صنعنا folder باش نبداو نخدمو فيه، صنعنا fichier، تابينا ligne de code، اندكسيناه، طلعناه لل repo، عملنا modification، معناتها شفنا ال git status، ال git diff، changement، فما les git reset، مو عارف كيفاش من ال repo نرجع l'état اللي عندي في ال directory. والحلقة بتاع اليوم باش تكون على les branches. OK، هذه اخر مرة donc فلسفة كل. نبداو في ال branche. Déjà محضر يعني معناتها ال présentation PowerPoint، حاط لكم بالنسبة لل branche كان pointeur commit. ال branche principale ديما اللي هي مش تكون ديما ال master. ال branche courante اللي انت تخدم عليها، مثلا si صنعت plusieurs branches وتباسكل على branche مثلا اللي هي نقولوا ال head. و بصفة عامة بالنسبة لل branche، مثلا كي تيري branche من ال projet اللي تخدم عليه، سواء ماستر ولا شنو نسمينو، ديما تيري normalement branche par fonctionnalité. Par exemple projet كبير عندك فيه plusieurs modules، باش تزيد في ال module هذايا fonction qui مثلا qui permet d'ajouter un utilisateur، donc باش تيري branche اللي باش تخدم فيها fonction تاع l'ajout تاع l'utilisateur. OK، نتعدى لل diapo اللي من بعدها. Voilà، باهي، هنا حطيت لكم تصويره فيها donc une branche master principale و branche اللي هي مسميتها ال background color. Donc باش نوريكم l'exemple، مثلا عندنا exemple هذا commit على branche، مثلا c'est pas انا عندي deuxième commit كوميتي، انا نخدم على الماستر، نخدم على الماستر، يعني هذا ال projet نتاعنا، هذا ال projet. هنا عندنا الماستر، وجيت هنا تيريت branche، خديت copie من ال projet و باش نحطو في ال branche مثلا نسميها background color. توا خدمت خدمة معينة، هذه الخدمة هذه ما لازمني كوميتيها في ال branche principale هي ال master. Donc l'étape suivante هي باش تكون باش نصغر commit كيما قلنا ال commit الاول، اذا كليك historique، هنا ال commit الثاني على الماستر، هذا الماستر. باش نجي بعد تيري branche باش نكوميتي الخدمة تاعي، عندي commit هنا باش نكوميتي ال background color، باش نكوميتي في الماستر. ضحكتني يا معلم يا غسيل. PayPal، Mastercard، AliExpress، programmation، Angular، Java، Selenium et plein d'autres. Abonnez-vous. بارك الله فيك سي منتصر. به كيما قلت حطيت لكم ال diapo كل شيء. نحنا على ال branche اللي هي background color باش كوميتي الخدمة تاعي على الماستر. هنا معناتها باش نعمل commit كيما قلت لكم. Donc شنو باش finalement باش تولي بعد ما نعمل commit هذاك نتاعي باش يولي عندي ال chemin principal هو first commit، هذا second commit. هنا قلنا باش نجيو نعمل un commit باش يولي الماستر نتاعي. ونجم soit مش obligatoire، نجم soit نفسخ les branches اللي خليتها بعد ما كوميتيتها، ومعناتها نجم نحتفظ بها ونجم لا. OK bon، نفس. تصوير. Bon، انا حطيت لكم هنايا، بنحب نتبع كيما ال schéma بالضبط، معناتها كي تيريت branche. Bon، يعني نعمل بين commit، donc نجمو نحسبوهاش finalement، نحسبوهاش باش خليني كيف ما عملت لكم التصاور بالضبط باش ما تعملوش confusion. هنا تيريت باش ما نعملوش confusion، راهي ماهيش commit. هنا تيريت branche، تيرينا branche، تيرينا branche وكيكا 1 2، voilà، c'est troisième commit هنا باش كيما نعمل لكم على التابلو يكون نفسه على باش تلقاوه من بعد في ال diapo. به، OK، عملنا commit. كيما قلنا لكم نجمو soit نستحفظوا بها ال background هذه color ونجمو نحيوها من ال history stair. كيما تشوفوا هنا fonctionnalité مثلا زدناه نفس ال schéma، هنا gestion de branche. به، عندنا des commandes، مثلا عندنا quelques commandes، مثلا ال git branch، commande هذيا pour affichage de branche، des branches. عندي commande git branch، كي نعمل git branch هنايا nom de la branche، مثلا حنسميها nom de la branche هذه باش تصنع هنا branche. Git checkout، كي نعمل هنا نجمو نزيدو نحطو git checkout ونعطي هنا nom de branche، هنا نبسكل على branche اللي باش نحطها هنا، مثلا نكون في branche A نحب نمشي branche B، git checkout B. شنو عندنا بالنسبة لل création de branche؟ نجم زادا نصنعها بال commande git branch كيما هكا كيما عندكم في الوحدة، checkout 1 B، اسم ال branche تاعك هنا nom de branche. و شنو نجمو نشوفو اخر؟ باش تمرجي، voilà، gestion de branche، intégration des modifications de branche. به، voilà، انتي خدم هذا بس هذا نفصلو هذا زاد. به، انت هنا عندك مثلا خدمت خدمة، زدت fonction d'ajout l'utilisateur، توا تحبك ال fonction اللي زدت اللي نتاع l'ajout تولي موجودة في ال branche principale master. L'étape انه باش نبسكل على ال branche principale، donc git checkout ونعطي اسم ال branche principale master، donc c'est bon، اني توا على الماستر، اني في ال branche هذه ال head نتاع ال actuel على الماستر. وباش نمرجي ال branche اللي خدمت في fonction d'ajout في ال branche principale، باش نجي نعملو هكا هذا هنا، نجي نعملو git merge وناخذ اسم ال branche اللي خدمت فيها ال fonctionnalité background color. شنو باش يعمل هو؟ باش يشد ال branche هذايا ويمرجيها في ال branche اللي انت فيها actuelle كيف ما كان بالضبط. Donc merger ma branche dans la branche courante وبعدها وصلنا dépôt distant. Donc dépôt distant باش تكون ان شاء الله l'épisode جاي. وتوا باش نبراتيكو شويه على كالعاده quelques commandes اللي تخص les branches.